السلام عليكم. في هذا الفيديو سأقوم بشرح تصحيح التمرين رقم 8 للمقرر الدراسي الكيمياء لدرس المقادير الفيزيائية المرتبطة بكمية المادة Grandeur physique liée à la quantité de matière. إذن السؤال رقم 1 في التمرين: Calculer la quantité de matière d'une masse M égale à 100 grammes d'eau. إذن هنا طالبين منا أننا نحسب كمية المادة لا كونتيتي دو ماتيير دان إشونتيون دو لعينة الماء كتلتها ام كتساوي 100 غرام. إذا لحساب كمية المادة انطلاقا من الكتلة نطبق العلاقة بين كمية المادة والكتلة. إذا لدينا العلاقة on sait que la quantité de matière égale la masse sur la masse molaire de molécules d'H2O. إذا نحسب أولا الكتلة المولية لجزيئة الماء. إذا جزيئة الماء تتكون من ذرتين من الهيدروجين وذرة واحدة من الأكسجين. إذا هنا la masse molaire de H2O égale 2 fois MH زائد M ديال O. تطبيق عددي نجد أن la masse molaire de H2O égale 2 fois 1 plus 16 égale à 18 grammes par mol. Dans تطبيق عددي, donc on trouve la quantité de matière égale la masse de l'échantillon اللي كتساوي 100 غرام مقسومة على 18 ديال la masse molaire ديال H2O. فنجد أن كمية المادة تساوي 5.56 مول. نعم، إذن N تساوي 5.56 مول. نمر إلى السؤال الموالي: Calculer la masse des plombs dont la quantité de matière est N' égale à 4,83 fois 10 à la puissance moins 1 مول. إذن في هذا السؤال طالبين منا أننا نحسبوا الكتلة انطلاقا من كمية المادة ديال واحد العينة اللي هي البلوم. إذا لحساب الكتلة نطبق العلاقة بين كمية المادة والكتلة. نعم، نفس الشيء بالنسبة للسؤال واحد. إذا on sait que la relation N' égale à la masse sur la masse molaire des plombs. إذا البلومب هنا ترمز لي بالرمز بي ماجيسكول بي مينيسكول. فنجد أن الكتلة تساوي كمية المادة مضروبة في الكتلة المولية للبلومب. تطبيق عددي: الكتلة تساوي كمية المادة اللي هي 4.83 مضروبة في 10 أس ناقص 1. نعم، مضروبة في الكتلة المولية للبلومب اللي هي 207.2. إذا هاد الكتلة المولية إلا مشيتو للجدول الدوري غادي تصيبوا الكتلة المولية للبلومب هي 207.2. فنجد on trouve M égale 100 grammes.